تدين بأقصى العبارات فضيحة ما جاء في تسجيل سمعي بصري منسوب لأعضاء لجنة التأديب والأخلاقيات باللجنة المؤقتة لشؤون القطاع المنتهي ولايتها من إساءة وتحقير وإهانة وتآمر وكلمات حاطة من الكرامة الإنسانية والمهنية في حق الزميل حميد المهداوي، وتطالب بترتيب الآثار. أنا زميلكم، أنا يوتيوبر. قولها الرمضاني، يوتيوبر ذاك الرمضاني. دابا هادو ست الهيئات، هذه النقابة الوطنية هي زميلنا، انا زميل صحافي. زيد واش كيقول القاضي الاداري؟ انا ماشي صحافي. دابا النقابة الوطنية كتقول الزميل. وشكون هما الفيدرالية؟ شكون هادو؟ نقراهم حنا كاملين. دابا القاضي الاداري قال لك انت ماشي زميل، واخا. والنقابه الوطنية الصحافة المغربية كاملة الزميل المهداوي. زيد الفيدرالية المغربية لناشري الصحف الزميل المهداوي، الجامعة الوطنية للصحافة الزميل المهداوي، النقابة الوطنية للاعلام والصحافة ال CDT الزميل المهداوي، الكونفدراليه الزميل المهداوي. شكون ما كيقولناش الزميل؟ هذاك الرمضاني ومعاه شي مشهرين معروفين. شي حشومه وصلنا لهذا المستوى من الانحطاط الاخلاقي. ندافعوا ونختلفوا ونتقلقوا، ولكن كاين شي اسفاف وداك الشيء، عرفتي الطريقة ديال نحيدك. ترى لا يصح الا الصحيح، لا يصح الا الصحيح.